أسماء بعض عائلات جبل الأكراد البالغة 279 عائلة، عدا عائلات قرى كبانة ودوير الأكراد والمرانة والسرمانية والشيخ سنديان وغانية وقورو. نبدأ بعائلات مصيف سلمى: الحجي، بريمو، حاج أسعد، فاتو، الطفران، عباس، حمدو، خالد، الشيخ، عليو، ديبو، سينو، خليل، اسبرو، الراعي، عرب. الآن عائلات قرية مرج خوخة: حمدو، جلالو، موسى، الراعي، فاتو، عمر، عمرو، طالب. عائلات كنسبة: إبراهيم، يوسف آغا، عرب آغا، كزعور، حسن، محي الدين، حسون. عائلات قرية الحمرات: عبد الرحمن، درويشو، عبد السلام، حمودي، الحايك، علي قاسم، يونس. عائلات قرية شير قبوع: شير اسم كردي تعني الأسد، وهي تابعة لبيت أوسي، وبيت أوسي يتألف من 110 عائلات. الآن عائلات قرية القرميل، وفيها بيت شروف وتتألف من 10 عائلات. أما عائلات قرية مرج الزاوية فهم الشيخاني، الشيخ، السقلاوي، عمر، حسون، يونسو، هشوم، عزو، الحجي، حسو، ورجب. عائلات قرية بليلة وهم درويش، نعامة، طالب. عائلات قرية رشا: أبو حسين، بدور، حسينو. عائلات قرية برزة وتتألف من بيت خضورة وهم 10 عائلات. الآن عائلات قرية عكو: سمهاني، رجبو، وليو، الشايب، سندو. أما عائلات قرية بشرفة خالدو وهم 120 عائلة، وقاسمو وحمدلو ولكل منهما 15 عائلة. عائلات بوز الخربة وهم من بيت زمو، وتتألف هذه العائلة أي بيت زمو من 72 عائلة. عائلات قرية دويركي وهم برو، بقداش، كبولة، حموش، جولاق، بكور. عائلات قرية طعومة: حاج بكري، رجب، بربر، زنبور، علاء الدين، حمادة، الشيخ، دودو، سرور، دعبول. نأتي لعائلات قرية مجدل كيخية وهم حاج بكري، علي آغا، فارس، برو، بقداش. أما عائلات قرية بروما فهم فارس، بابو، برو، خضرو أو خضرو. الآن عائلات قرية آرا وهم زهوري وهم 10 عائلات. عائلات قرية كفرتي: حاج إبراهيم، خضرو، حسن، القاضي. عائلات قرية العيدو:
وفيها مقام الشيخ أيوب وهو ابن عم صلاح الدين الأيوبي. هذه العائلات: سعدو، حجيكو، عبد الرحمن، درويش. أما عائلات قرية مزين فهم الشيخاني، بقداش، السراج، سليمانو، بريمو، حسنو، حموش، صهيون، الحلبي، رمان، عابدين، مصطفى، عيشو. نأتي لعائلات قرية الكارورة: سمو، خليلو، مريم، وليو، خالدو، حمدو. أما عائلات قرية خان الجوس فهم الشيخاني، بريمو، زربة. الآن عائلات قرية المزيرعة: رمان، بريمو، حاج حسين، شاهين، صهيون. عائلات قرية وادي الشيخان: الشيخاني، إبراهيم آغا، بليلو، سعيد، بريمو، قسومة، حمدو، حسينو، الدو، ودو تعني اللبن، بعد أن يتم خلطه بالماء نسميه دو، كلمة كردية. القباني. أما عائلات قرية الغنيمية: الشغري، البدري، مريج. نأتي إلى عائلات قرية باشورة. باشورة اسم كردي، بات تعني الهواء، وشور أي السيف، أي الهواء الحاد. يبدو أن القرية يأتيها هواء قوي أو هواء حاد، لذلك سميت باشورة، معنى الهواء الحاد. عائلاتها: من عائلاتها بكورة، كسر غليون، وشريف. الآن عائلات قرية عين الخنزير هم جناورو، خضرة، سليمان. جناورو اسم كردي من جناور أي الوحش. عائلات قرية عين الحور: أبو خليل، وليو، ياسين، عيدو، حسن، إسماعيل، دغلي. أما عائلات قرية الحدادة هم نبيو، حجيكو، حمزو، وديب. نأتي إلى عائلات قرية تردين. تردين اسم كردي، نطلق هذا الاسم على الشخص الشبه مجنون، ليس مجنون ولكن الشبه مجنون، نقول عنه تردينة. هذه العائلات هم زينبو، رمو، ببو، قاسم، بالوش، رشو. رشو أيضا اسم كردي يعني الأسود. عائلات قرية حردبين وهم حمودي، وهذه العائلة حوالي 20 بيت. جناورو أي عائلات قرية بيت جناورو، قلتها سابقا، جناورو من جناور أي الوحش، وهم جناورو والجحجاح. الآن عائلات قرية أرض الوطا: أبو حسين، حاج علي، بريمو، القوجة، بليلو، البالوش، عباس، رمضان. نأتي إلى عائلات قرية مازغلي وهم وليو، عبد اللطيف، يحيى، إسماعيل، خلو، عثمان، برو، أحمد. الآن عائلات قرية عين البيضة: بليلو، خضرو، علو. عائلات قرية مريج بسوفة هم سينو، عابدين، سليمانو، خضر، حسينو، هاشم، البوري، قسومة، قرطيش، أندرون، الشيخ، حاج إسماعيل، إبراهيم، قرعلي، كوسة، عبد الله. الآن
عائلات قرية عرافيت. فيت تعني الشخص الضخم باللغة الكردية، هي كلمة فيت كلمة كردية. هذه العائلات ديبو، خضرو، الشيخ عمر، الشيخ اسماعيل، رسمو، شيخو، حسنو. القرية الأخيرة هي معنى عائلاتها عائلات قرية أبو ريشة، وهم أبو ريشة، أسعد، حمودي. كما قلت في بداية الفيديو، هذه أسماء بعض عائلات جبل الأكراد. شكرا لكم.